عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مقيمون بأمريكا، وهؤلاء الإخوة لديهم تساؤل مهم قد يطرح كذلك مستقبلا عبر القناة من طرف إخوة آخرين مهاجرين بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن هؤلاء الإخوة والأخوات سؤالهم مهم، وقد يستفيد منه الإخوة والأخوات الذين هم مهاجرون بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا بالنسبة للتساؤل المطروح من طرف إخوة مهاجرين وأخوات مهاجرات بالولايات المتحدة عن المساعدات التي يتلقاها المهاجرون، أكيد نؤكد على الذين لديهم إقامة دائمة جرين كارد أو لديهم جرين كارد مع الجنسية الأمريكية. هؤلاء يريدون معرفة هل المساعدات التي تمنح للمهاجرين بالولايات المتحدة، ونؤكد على المهاجرين الدائمون، هل تمنح للكل بدون استثناء. نؤكد المساعدات التي تمنح من طرف الحكومة الأمريكية للمهاجرين فقط تمنح للمهاجرين الذين يستحقوها، ونؤكد على هذا ونسطر على الذين يستحقوها. أما الذين لا يستحقون، أكيد طلب المساعدة من الحكومة الأمريكية واشتغلوا على إجراءات سوف نعتبرها خارقة لقانون الهجرة الأمريكي، أكيد سوف يقعوا في المحظور، وأكيد سوف يتابعوا من طرف قانون الهجرة الأمريكي، هذا للتأكيد. وسبق لي أنني وضحت نقاط مهمة عن المساعدات التي تمنح للمهاجرين الذين يستحقونها بالولايات المتحدة الأمريكية، وشرحت وفصلت كل النقاط المهمة التي تتعلق بالمساعدات المختلفة. أدعوكم للعودة إلى هذا البرنامج عبر القناة وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. المهم عندنا اليوم هو توضيح أو تصحيح بعض المفاهيم لدى مهاجرين ومهاجرات بالولايات المتحدة الأمريكية يريدون أن يطلبوا مساعدات من الحكومة الأمريكية. نؤكد بالنسبة للإخوة والأخوات المهاجرين سواء القدماء أو الجدد، هناك فرق. القدماء ممكن أنهم يعرفون كل صغيرة وكبيرة فيما يتعلق بمتى ممكن طلب المساعدة من الحكومة الأمريكية، والمساعدات التي تمنح هي مختلفة. أكيد مساعدات تتعلق بالدعم في السكن، الدعم في المعيشة إلى غير ذلك. إذن المهاجرين الجدد ممكن سوف نجد البعض القليل لديه فكرة عن المساعدات التي تمنح من طرف الحكومة الأمريكية للمهاجرين. إذن ضروري ومؤكد بالنسبة للمساعدات متى ممكن أنها تمنح للمهاجرين؟ عندما تتوفر فيهم الشروط لطلب المساعدة. أما في حالة أن المهاجر أو المهاجرة لا تتوفر فيهم الشروط، فأكيد هؤلاء غير معنيون بمنحهم للمساعدات من طرف الحكومة الأمريكية، لأنهم لا يستحقونها. ونؤكد بأن أغلب المهاجرين الذين تمنح لهم المساعدات من طرف الحكومة الأمريكية سوف نجد بأنه لديهم أسرة. ونؤكد
بالمتزوجين الذين لديهم أبناء أو أطفال. هذا للتأكيد. نقطة كذلك مهمة، اعلموا بأنه كل من يقوم بتزوير وثيقة أو وثائق لأجل الدعم من طرف الحكومة الأمريكية، فهذا يبحث عن أشياء لا تحمد عقباها، وأكيد سوف يقع في المحظور، وسوف يقع في المساءلة من طرف الحكومة الأمريكية، وهذا ما لا نتمناه للإخوة والأخوات المهاجرين بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن كل من يريد دعما من الحكومة الأمريكية فلازم أن ينظر إلى القانون الموضوع في الدعم الذي ممكن أن يتلقاه المهاجرين بالولايات المتحدة الأمريكية كقانون أكيد مؤكد يشتغل عليه، لازم احترامه. فإن احترمنا القانون الذي ضروري ومؤكد سارع المفعول على المهاجرين، فسوف لن نقع في أي مشكل بالولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك إقامتكم ستظل محفوظة مكفولة من طرف قانون الهجرة الأمريكي، لأن هناك بعض المهاجرين سوف نحسبهم من المهاجرين الذين هم لا يستحقون الدعم من طرف الحكومة الأمريكية، قاموا بتزوير وثائق وقاموا بأشياء ليست قانونية، وأكيد السلطات الأمريكية اتخذت قرارا صارما تنفيذيا، وهذا القرار الصارم التنفيذي هو الذي يشتغل عليه حاليا، كان يشتغل عليه وليس بالصرامة التي يشتغل عليها حاليا في عهد الرئيس دونالد ترامب، لأنه كما أكدنا ووضحنا الولايات المتحدة الأمريكية حاليا لا تريد المهاجر الذي قد يشكل عبئا ويشكل كذلك مشكلا على الاقتصاد الأمريكي. هذا للتأكيد. كل مهاجر سوف نحسبه مهاجرا جديدا قائما بالولايات المتحدة، أو المهاجرين الذين سوف يهاجروا مستقبلا إلى الولايات المتحدة سوف يعاد النظر في وضعيتهم، هل هم مهاجرون داعمون لأنفسهم بنعم أو لا. هذا للتأكيد. الولايات المتحدة الأمريكية نعم سوف نحسبها من البلدان التي هي رائدة اقتصاديا، تظل من بين البلدان الاقتصادية المهمة، اقتصادها متطور إلى غير ذلك. أكيد الولايات المتحدة تستقبل كما كبيرا وهائلا من المهاجرين من مختلف الجنسيات على مستوى القارات والبلدان. لهذا الولايات المتحدة تريد المهاجرين الذين يدعمون الولايات المتحدة من حيث أنهم يعطوا أي يشتغلوا، وأكيد الولايات المتحدة الأمريكية سوف تعطي لهم ما يستحقون. ونؤكد كذلك على نقطة مهمة، قانون الهجرة الأمريكي ممكن أكيد أن يدعم المهاجر الذي يستحق والمهاجر الذي تتوفر فيه الشروط وهو قائم بالولايات المتحدة، وسوف نحسبه من المهاجرين القدماء، لأن هناك مهاجرين قدماء أكيد تمنح لهم المساعدات من طرف الحكومة الأمريكية، وأكيد هؤلاء يستحقون الدعم بحكم ظروفهم المعيشية. إذن يجب أن تضعوا ألف حساب وحساب في كل ما هو متعلق بطلب المساعدة من الحكومة الأمريكية. انظروا إلى ما لكم وما عليكم. هل أنتم ممكن أن تقوموا بطلب المساعدة من الحكومة الأمريكية بنعم أم لا؟ هذه كرسالة إلى كل المهاجرين المقيمون بالولايات المتحدة الأمريكية. وقبل أن تقوم بطلب مساعدة
أو دعم مساعدة من الحكومة الأمريكية، لازم أن تنظر إلى القانون الموضوع في المساعدة التي تريد أن تقوم بطلبها من الحكومة الأمريكية. فإن تستحق ممكن لك ذلك إن توفرت فيكم الشروط الموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي. إذن بالنسبة للإخوة والأخوات، ضعوا في الحسبان بأنه الولايات المتحدة الأمريكية لا تريد المهاجرين الذين يخططون لكي يهاجروا لأجل طلب المساعدات من الحكومة الأمريكية، أو يشكلوا عبئا ثقيلا على الحكومة الأمريكية، أو يريدوا أن يعيشوا على كاهل الحكومة الأمريكية. أكيد هؤلاء المهاجرين هم غير مرحب بهم. لهذا قرار ترامب هو قرار سوف نصفه بالقرار الصائب لأجل تصفية كل من هم يريدون الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية لأجل العيش كعالة على كاهل الحكومة الأمريكية. إذن للتأكيد، قانون الهجرة الأمريكي كما أكدنا ووضحنا، هناك إعادة نظر في كل من هم مهاجرون مقيمون بالولايات المتحدة الأمريكية فيما يتعلق بالدعم الذي يتلقاه البعض منهم أكيد بطريقة غير قانونية. وكذلك هناك مراجعة وتحري وإعادة نظر في كل صغيرة وكبيرة في المهاجرين الذين سوف يستقبلوا من طرف الحكومة الأمريكية، أي يدخلوا إلى الولايات المتحدة كمهاجرين قانونيين. إذن طلب المساعدة بالولايات المتحدة ضروري ومؤكد، قانونه هو واضح لا يظلم أحدا. لهذا ننصح بعدم أننا نقع في المحظور، أو أننا نقول في أنفسنا ممكن أن نعيش على كاهل الحكومة الأمريكية. الولايات المتحدة الأمريكية حاليا هي تشتغل لضبط جميع الأوراق المتعلقة بالمهاجرين الذين قد يشكلون مشكلا على الولايات المتحدة الأمريكية من حيث التأثير على الاقتصاد الأمريكي، وكذلك من حيث العيش كعالة أو عبء ثقيل على الحكومة الأمريكية. إذن لازم على كل مهاجر منكم أو مهاجرة منكم، لازم عليكم أن تعيدوا النظر، سواء أنكم مهاجرون قدماء طالبون لدعم من طرف الحكومة الأمريكية، وكذلك الإخوة الذين هم سوف يهاجروا إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أصبحت لديها قوانين صارمة، رغم أن قانون الهجرة الأمريكي هو صارم منذ سنوات فارطة ويظل كذلك، ولكن ضعوا في الحسبان في عهد أو في ظل حكم الرئيس دونالد ترامب. فالهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية أصبحت إذا التجديد على كل الأصعدة، وهذا للتأكيد. ونؤكد بأنه إن شاء الله خير، سوف نتابع معكم مسار الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية في برامج أخرى سوف أقوم بوضعها لكم عبر القناة، وأتمنى أن تكونوا في الموعد. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أيها برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق، وإن شاء الله سوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة. لأنني لا أستثني منكم أحدا، وأود أن أشكر جزيل الشكر كل إخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.